السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في فيديو جديد لقناة عبد الله الغرابي. اليوم الفيديو خطير، فيديو مثير. الفيديو اليوم اللي شلون صار الهاتف بعد تطبيق الحل لمشكلة تشنيج والتعليق في جهاز جالكسي دوز. طبعا مثل ما تعرفون ان اغلب المستخدمين او كل المستخدمين اجهزة الجالكسي دوز يعانون من مشكلة التشنيج والتعليق وتوقف الهاتف. ان اغلب او كل الحلول الموجودة على شبكة الانترنت لحل المشكلة هاي هي بتثبيت ROM مطبوخ او تنزيل root وتثبيته وتثبيت احدى برامج او تطبيقات للنقل الى ROM. طبعا كل الحلول والتطبيقات والبرامج وال ROM كل شي جربته وما فاد، بس انا اكتشفت له طريقة حصريا، اعيد واكرر حصريا، اللي من اكتشافي شخصيا. هاي الطريقة تحتاج root. ان شاء الله راح انزل لكم ايضا شرح كيفية عمل root لاغلب اجهزة الاندرويد بضغطة زر واحدة. نشوف الهاتف، مثل ما تشوفون التلفون يتحرك بحرية، وانا حاليا منزل 4 صفحات تطبيقات اندرويد متروسة. شوفوا 4 صفحات. طبعا مثل ما تعرفون ان 4 صفحات اندرويد في جهاز الجالكسي العادي يعني تكون صعوبة في الحركة او المستحيل الحركة احيانا. مثل ما تشوفون 1، 2، 3، والرابع. مثل ما تشوفون عندنا مشكلة مثل ما تعرفون بالاستوديو والتأخير والانتظار، لكن اذا حليته السرعة والحركة بحرية وفتح الاستوديو بسرعة. كل هاي المشاكل حلت بفضل هاي الطريقة. انتظروني بالشرح الجديد وحلقة قادمة لكيفية عمل ال root، وان شاء الله اللي وراها راح تكون لكيفية حل مشكلة التشنج والتعليق في جهاز جالكسي دوز، حصريا لقناة عبد الله الغرابي. كان معكم عبد الله الغرابي، مع تحياتي لكم، اشوفكم بالحلقة القادمة.